السلام عليكم، صباح الخير اخواني الفلاحين. معكم زمال حسام الدين من هذه قطعة الارض اللي رانا بصدد انشاء مستثمرة فلاحية للاشجار المثمرة اي التفاح بها عن طريق العتاد المسح الاراضي والجيومتري، حيث حنقوموا ننشئوها على معايير ونعتبروا كل اعتبارات من مصادات للرياح، مكسرات الرياح، les brise-vent، نخليو المسافة ويتم اختيار ال cyprès اي السرول، واللي كما تعرفوا من كاسرات الرياح اللي ما تجيبش الزوج اي الفرخ نتاعنا حنا ال moineau اللي يقوم بخسائر كبيرة على مستوى الاشجار تاعنا. نختاروا هذا الصنف من الاشجار الغابيه لانه ما يديرناش اضرار وما يجيبلناش الزوج يعني le moineau، اي انه نقوم بتفادي كل اضرار للاشجار والغلة تاعنا. زيد على ذلك راح نقوم بزراعه مكثفة عن طريق غرس شتلات محلية وذات جودة عالية وبحاملة طعم متلائمة، أي أنها autochtone تاع الوطن، c'est-à-dire راها خارجة كبرة هنا، ماهيش شجرة اللي راح تجي من الخارج، متوفرة عندنا كل أصناف، كل حاملات الطعم اللي تأقل منا مع التربة، مكثفة، نصف مكثفة، كلاسيكية، كل ما يلزم. كما تعلموا راح نقوموا بتعليم سندات الاسناد للشبكة المضادة للبرد وسندات تاع ال palissage اللي يسندلنا الاشجار، ونقوموا بوضع les socles والبوطوات تاعنا كما راكم تشوفوا، التأشير عليها يكون بال plâtre. وهذه هي، ولمزيد من المعلومات او تقديم الخدمات، طلب تقديم الخدمات اي la prestation des services، قوموا بالاتصال بنا على الرقم 06 71 03 79 60. وهذه هي، ونحييكم والسلام عليكم.